باش تكون ناضي في التجاره، ضروري خصك تسمع شي واحد اللي déjà ناضي وهربان في التجاره، خصوصا الا كان شي شعب كامل ناضي في التجارة وكتعتبر في العالم هما number 1، number 1 في التجاره، وما كاين حتى شي واحد كي compéter هم، لا امريكا لا الخليج لا اي دولة كما كانت طاحت لك في راسك، ما كينافسوش واحد الدولة اللي هي الصين. اي كما سمعتيني. وباش يوصلوا لهذا ال niveau هذا اللي كيبان لكم نتوما هربان بلا الاخر ديال الاخر، كيطيروا في التجارة ودغيا دغيا، غير في مده 25 عام ولا 20 عام ولاو كتعتبر من اقوى الدول اللي كاينين في العالم. راه ثاني اقوى دولة في العالم، ومن دابا واحد 10 سنين تكون هي number 1 في العالم. وباش وصلوا لهذا ال niveau هذا، ماشي غير هكاك وصلوا ليه، ماشي مثلا غير صافي فاقوا من الناس وصلوا ليه. باش وصلوا لهذا ال niveau هذا، ضروري دازوا واحد المراحل ولا عندهم واحد الدروس اللي déjà تعلموا ليهم باش خلاوهم يوصلوا داك ال niveau هذاك. وانا ك personne اللي déjà عايش هنا في الشينوا تقريبا 3 سنين، عايش هنا في الشينوا، عايش معاهم، ماشي مثلا كنجي شهرين ولا 3 شهور كنجي الشينوا وكنرجع بحالي للمغرب. لا، انا دابا عايش تقريبا دابا 3 سنين عايش معاهم، اختلطت معاهم، دخلت معاهم في الامان نتاعهم، فهمتيني؟ عندي 20 شناهو، درت تجارة معاهم، déjà كن importer سلعه من الشينوا للمغرب، déjà الحمد لله عندي شركة نتاعي. وهذه الامور اللي غادي نقول لكم ان شاء الله باذن الله في هذا الفيديو هذا، ولا هاد الدروس بالضبط اللي غادي ن partager معاكم اللي تعلمته انا مع الشناوه، متاكد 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 غادي ي changer لك التجارة نتاعك وغادي يخليو التجارة نتاعك تولي من X ل 10 X ولا 20 X، فهمتيني؟ يعني غادي تضرب ال chiffre d'affaires ديالك في 20 ولا في 30 ولا في 40. حيت الدروس هادو السيف باش تعلمت ليهم وكنت كنريح مع شناوه وكنسمع ليهم، فهمتيني؟ فهمت الثقافة نتاعو، plus ملي كدير التجارة معاهم بالضبط، ملي كدير معاهم التجارة عاد كتفهم علاش شناوه هربوا. ودابا باش ما نضيعوش الوقت بزاف، نعطيكم دابا 8 الدروس اللي تعلمت انا مع شناوه اللي دوزت هاد la période معاهم وتعلمت منهم، ومتاكد الا طبقتيهم حتى غادي شوف الاخر ديال الاخر. المهم، اول وحده هي ما تحاولش تعاود العجلة ولا تبني العجلة من جديد. كيفاش؟ هي تكون عادي وتكون من الداخل نتاعك باللي عادي تنقل اللعيبة ديال خصني نقل عادي. ديك اللعيبة ديال ما النقل الانتقاله، اي مثلا في القراية ملي كتقرا وكتنقل كتعرف بلي غادي تخرج على راسك، ولكن في التجارة عادي تنقل. راه الاقتصاد ديال الشينوا كامل كيبان لك انت الشينوا وهادشي اللي واصلين له وكذا وكذا، راه طالع غير بالنقيل، راه غير بالنقيل. مثلا نقول لك دابا ال processus كيفاش الشينوا داز من دولة اللي كانت عادية، الدولة اللي مفرقعه. اول حاجة هي شنو داروا؟ هما شافوا العالم كامل شنو هما اللي خدامين، مثلا نقول مثلا الطوموبيلات، مثلا les marques ديال الجابون ولا مثلا les marques ديال الامريكان ولا كذا. شافوا ديك الامور تما كانوا، داروا هما داروا copier-coller، داروا نفسها، مشاو وشراو وحده مثلا طوموبيله من عندهم، فكوها كامله، شافوها كيفاش خدامه، كيفاش كتركب، كيفاش كذا، هما صافي automatiquement داروا نفسها بثمن اللي قليل، داروها بثمن اللي قليل. ولكن مع الوقت شنو داروا هما؟ ما خلاوهاش مثلا غير copiaو وخلاو الامور كما كان، لا، copiaو و innovaو. كيفاش innovaو؟ هي طوروا ديك الامور اللي التجارة نتاعهم. ماشي مثلا انا مثلا عندي تليفون، غادي نقل التليفون كامل كيفاش تصايب وفي التالي نخليه نفسه. لا، غادي ت copier، يا كت copier ولكن innover. كيفاش؟ دير ال créativité ديالك ولا دير الامور اللي قدو ي spécifiو ولا مثلا اللي غادي يميزوا هذا التليفون من تليفون واحد اخر. يعني راه عادي، اسمعني، شنو هو راه كينقلوا، يعني راه عادي تنقل. ما تحاولش مثلا، دابا باش نعطيك الفكرة directement باش تفهمني مزيان، هو مثلا شي واحد كيصيفط لي message كيقول لي: بلال، راه عندي واحد الفكرة اللي ما دايراش، واحد الفكرة ما دايراش، وغادي ندير واحد الفكرة اللي غادي ت changer العالم كامل واللي كذا واللي كذا واللي كذا. وهذا السيد هذا كتلقى ما عندوش واحد راس مال اللي كبير ولا مثلا ما عندوش واحد الخبرة اللي كبيرة. واخا يكون عندك راس المال، شوف، واخا يكون عندك راس المال وانت ما عندك واحد l'expérience في ال business ولا في التجارة ولا déjà عندك des projets اللي déjà طلعتيهم وعندك واحد l'expérience في واحد المجال اللي دوزتي فيه سنوات كثيره، وعاد تقول لي مثلا غادي نختار شي حاجة اللي من جديد حيت جاتني فكرة في راسي، عارف راسك كتخربق. اش غادي دير انت في واحد المجال ولا اي حاجة كما كانت؟ تشوف داكشي اللي خدام في السوق، مثلا شي مكانه خدامه ولا ما عرفتش. المهم في المجال نتاعك دابا، هاد الامور هادو في المجال نتاعك، كتشوف الامور اللي خدامين، مثلا واحد التوب معين هو اللي خدام كذا، صافي خدم به. ما تحاولش تمشي تخرج خارج الصندوق. خارج الصندوق حتى توصل واحد ال niveau اللي كبير، فهمتي؟ واحد ال niveau اللي كبير اللي كنت كتعتبر ناضي فيه، كبير اما مادي اما من l'expérience، عاد تما بدا تختار. اما انت في الاول وغير نقل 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 نقل. انا براسي ال défaut اللي درتو انا في التجارة نتاعي، انا ما كنت بديت واحد la marque، شنو درت؟ بغيت نختار شي حاجة اللي جديدة اللي ما كاينش اصلا في السوق، فهمتيني؟ ما كاينش كاع في السوق. automatiquement كتبغي تدخل شي حاجة اللي already ما كاينش في السوق بزاف. اش كيخصك؟ كيخصك انت ت éduquer ال marché. وانت باش éduquer ال marché خصك دير، خصك تحط زبالة ديال الفلوس، اما في advertising اما في الجديد نتاعك. معلم، شوف شي حاجة اللي خدامه، ما كتقول لك مثلا شي حاجة اللي plus حاجة واحدة اخرى هي مثلا يبان لك انت شي مجال اللي فيه بزاف ديال المنافسه، يعني ما كتبين لك بلي بزاف الناس كيديروا شي حاجه، ياك؟ مثلا كيمشي واحد المجال معين، ماشي تقول بلي راه في واحد المنافسة اللي كثيرة وما نخليش نشوف شي حاجة اللي créative. لا، ما حدو الناس فيه بزاف، يعني عارف بلي راه فيه فلوس. كل ما كانش فيه الفلوس غتلقى حتى شي واحد فيه. وهذه شي حاجة اللي عادي، خصك زعما تدخل مع راسك بلي راه عادي عادي، هذه هي التجاره. ودابا ندوز الدرس الثاني. الدرس الثاني هو اللي هو الصبر. هما كيما مثلا كيبغي يبدا شي تجارة نتاعو شي، كيقولش بلي صافي انا العام الجاي ولا العام الثاني ولا كاع العام الثالث غادي نخرب فلوس وتما غادي نصوفي. لا، الشينوي ديما كيحط في راسو بلي 10 سنين، 20 عام قدام عينيه. ما كيقولش بلي العام الجاي ولا هذا العام غادي ندخل اني الفلوس نتاعي. كيقول مثلا العام الاولى 3 سنين ولا كاع 4 سنين انا مستعد ماشي ما نربحش فيها، كنجيب غير التعادل نتاعي وكنتعلم فيها. هو كيمشي بواحد المنطلق في عقله: خصني نتعلم le maximum، كل ما طولت في هذا المجال كل ما عرف راسي بالله غادي ندخل فلوس اني ديال بصح. ماشي مثلا هو غادي يدوز مثلا مجال عام والعام الثاني غادي يمشي للمجال والعام الثالث يمشي للمجال وكيمشي يخربق الامور. لا، هو automatiquement كيمشي يركز على مجال واحد، مجال واحد، وكيضرب فيه المدة اللي طويله. يعني كيحاول يتخصص في حاجة واحده. ماشي كيقول بلي راه غادي نبغي نبيع كلشي في داك ال niche نتاعي ولا في داك المجال نتاعي. لا، كيقول انا نبغي نكون معروف في حاجة واحدة وكيعطيها المدة باش يحقق داكشي اللي بغا. ودابا ندوزو للدرس الثالث واللي هو العلاقات. شنو هو؟ كيعطيو قيمة كثيرة كثيرة للعلاقات، زعما les relations personnelles بعضياتهم كيعطيوها قيمة اللي كثيره. مثلا انت جيتي للشينوا، ياك؟ جيتي الشينوا وباغي مثلا تمشي لشي مصنع ولا كذا، كيجي يتلاقى معاك انت مول المصنع، اول حاجة كيديرها معاك شنو هي؟ هو كيعرضك، كيقول لك معلم يلاه نمشيو نتغداو مجموعين، ولا مثلا كيدخلك انت مثلا البيرو نتاعو وكيقاد لك اتاي وكذا وكيحاول يدوي معاك. هاد الامور هادو، الثقافة ديال الشينوا هو كيبغيو اول حاجة يديروا les relations، كيبغيو مثلا يبنيو العلاقات اكثر من يبنيو التجاره، حيت كيشوفوا هما العلاقة هي الاولى، ياك؟ مثلا كانت العلاقة ديالي معاك مزيان، ولا مثلا شينوي القبيلة انت ما ارتاحلكش، ما بغاش يخدم معاك. يعني اول حاجة كيشوف بلا خاصني هذيك ال client تاعي ولا ديك الناس اللي خدامين معايا يكونوا مرتاحين ليا ونكون عندي واحد العلاقة اللي معاهم مزيان. مثلا مع ال client ديالك ما تحاولش تشوف انت مثلا غير ك transaction، غير كفلوس صافي غير، لا. تقدم مثلا انت عندك des clients، تلقى كل عيد تبقى تسول فيهم، علاش لا؟ مثلا ال client تاعك مثلا شري عندك المرة الاولى وديما كتفكر وكذا وكذا، غادي يعاود يشري عندك المرة الثانية ومرة الثالثة ومرة الرابعه، واخا الثمن مثلا انت ديالك طالع على السوق، كيشوف هذيك العلاقة ديالك les personnelles معاه، كتسول فيه كذا، يقدر يشري من عندك واخا الثمن ديالك طالع. ودابا ندوزو للنقطة الرابعة ولا الخامسة واللي هي شوف اللي كانت حاجه وحده نقدر نقول لك بلا خلات الشينوا توصل لهذا ال niveau هذا، حاجه وحده نقدر نقول لك هي البيع. هي كيعرفوا يبيعوا، هي كما سمعتي هي كيعرفوا يبيعوا. دابا انا نشرح لك واحد l'exemple باش تفهمني انا مزيان. هذه تقريبا واحد 2 سيمانات ولا 3 سيمانات، كنا مشينا واحد المدينه، ياك؟ باش ناخذ واحد les machines، ياك؟ كنا نمشيو ناخذ واحد les machines و déjà كنا contactينا واحد، هذه قبل 6 شهور، 6 شهور، contactينا واحد ال fournisseur كاين تما، كاين في علي بابا. contactيناه، كنا خدينا النمرة ديالو ديال الواتساب وكذا، وبدينا كندوي معاه، بغينا هادشي، بغينا هادشي، صافي. تما كاين بغي بينا l'intérêt، بينا l'intérêt بلي حنا باغيين داك le produit نتاعو. تقريبا من شهر 6 اللي فات، يعني دابا اش غادي نقول لك، راه شحال؟ 6، 8 شهور، 8 شهور، 8 شهور، هي ديك 8 شهور. وصلنا message ما كاين، بقيناش كنجاوبوه في شهر 6، يعني غير بينا كذا وصافي، ما بقيناش intéressés في ال plan. كل نهار، وتخيل صاحبي كل نهار هو كيصيفط لك message. ودابا الهضرة اللي غادي نقول لك انايا غادي تفهمني مزيان شنو كذا، خصوصا الناس اللي عندهم déjà des équipes ديال ال sales، مثلا عنده déjà واحد l'équipe. انا بعدا personnellement عندي déjà équipe ديال ال sales، والناس اللي كنعرفهم اللي عندهم شركات اللي déjà عندهم ناس بزاف خدامين معاهم، كتلقى بلا اهم حاجه كاينه في ال sales، في المبيعات، هي ال follow up. هي مثلا ما كطيح لك انت نمره، كتسحب بلي غتعيط المرة الاولى ولا المرة الثانية ولا المرة الثالثه، صافي غادي تقطع عليها. دابا سمعني شنو كيديروا. في شهر 6 تواصلت معاه، كاش كاع كنجاوب. تخيل صاحبي كل نهار كيصيفط لك message، اللي هي دريه، هي سيده، كل نهار كتصيفط لي message كل نهار، وتا كذا واحد خرجت واحد الموتور جديد وكذا، والا كان ممكن غير صوني ليا وعارف راه كان ما مساليش، وانا ما كنجاوبهاش، راه ما كنجاوبهاش، كنطلع ليا vu. وتخيل صاحبي راه واحد من شهر 6 كيصيفط لك message every day، كل نهار. تخيل تخيل كل نهار شي واحد كيصيفط لك message، راه كيطلع لك في راسك، كتقول هذا السيد راه كيكثر، ياك؟ ولكن ملي جات الفرصة باش انا صافي كنت باغي ن importer واحد la machine، اول وحده طاحت لي في راسي خدتني هذيك وصافي، directement مشيت عندها، بلاصيت المدينة نتاعها وريحت معاها وكذا وكذا. هادشي شنو كيبين لك؟ بين البيع. البيع كل ما تعلمتي البيع كل ما مزيان. الا ما كتعرفش تبيع، واخا يكون عندك اي produit كما كان، واخا تكون انت عندك احسن produit، ما كتعرفش تبيع، صافي غير لوح راسك. هذه مهمة بزاف، هي تكون كتعرف تبيع. وشنو هو؟ باش هربوا في البيع من الاخر. انا كي كتحملني بلي راه عادي ما كيديروش امور كثيره، ولكن ملي كتدخل معاهم انت في ال terrain وكتخدم معاهم كتلقاهم خطيرين في البيع، واعرين واعرين، خصوصا كيبقى يتعلمك l'anglais وكيدوي بيه واخا مدرحه، كيبقى يتقاتل معاك، كتلقاهم حربيين، شوف حربيين من الاخر. دابا ندوز الدرس الخامس واللي هو خاصك ديما تسمع ال marché، ما تحاولش نتايا تمشي ضد ال marché. مثلا كيبان لك بلا، اش غادي نقول لك، كيقول لك بلا ما خصكش تبقى تبيع ال produit هذا، ولا مثلا هادشي راه ما خدامش، هادشي راه ما بقاش خدام، وانت بالتنطيح نتاعك كتقول لا غادي نخدمو وكما كان وغادي نشوف كيفاش نبيعوه، وكتبقى تنطح. لا، شنو هو؟ مثلا نعطيك واحد l'exemple. دابا انا هادشي شي قدام عيني في السوق ديال ال électronique. المهم اكبر سوق ديال ال électronique كاين في العالم راه كاين هنايا في المدينة اللي ساكن فيها انا، هنايا في شينوانيس في خواشنبي. السيمانه، ماشي سيمانه، المهم هذه شي شهر ولا شي شهرين، كان المحل كان كيبان ليا في واحد les produits في شكل، فهمتيني، واحد les produits ديال les drones ولا شي حاجة بحال هكاك. السيمانة اللي فاتت مشيت ليه عاوتاني، وشو بان لي تما؟ كاين بان لي بلا البلاصة كاملة ولات كلها تبدلوا بامور ديال ال AI. يعني شنو واش كيديروا لك؟ ماشي كيقول لك بلي كنربي لك بدنا على produit، ولا كنقول بلي راه خصني هذا ال projet نطلعو، ولا مثلا هاد الامور هادو اللي كنبيع فيهم هما اللي خصهم نبيع فيهم، وما غادي نبيع حتى شي حاجه، اللي ما بعتش ما غاديش ندخل فلوس. لا، شنو كيامنوا باش العباد كيحيدوا ال produit من قلبهم، ياك؟ كيحيدوه، كيلوحوه وكيمشيو يفكروا بالعقل وكيسمعوا ال marché. كيفاش كيسمعوا ال marché؟ هو كيسمعوا الناس، les clients اللي باغيين يبيعوا ليهم، كيسمعوا ليهم، كيشوفوا شنو les besoins تاعهم، plus كيمشي يبيع الامور اللي client باغي، ماشي انت اللي باغي، ماشي الامور اللي باغيها انت. كيسمع ال client شنو باغي، يعني ال client باغي هذه الحاجه، غادي نبيع لي انا هذه الحاجه. علاش غادي نبقى نتسطح انا معاه؟ ما غاديش نشوف انا داكشي اللي كيعجبني. يعني مثلا مشيت ديما الامور اللي كيعجبوني انا، عرفتي ما غاديش تبيع. انت في الاخر خصك تبيع لواحد ال client اللي عنده الفلوس في جيبو، هو خصو يعطيك الفلوس نتاعو، ماشي انت غادي تقول ليه ها هو الامور اللي كيعجبوني، والله الله يرحم الوالدين خصهم يعجبوك باش تعطيني فلوسك. لا لا، ما الامور ما غاديش كيما هكاك وبكل روح رياضيه. وهذه التجار حيت دابا déjà انا عندي الناس اللي في عائلتي déjà في واحد الحرفه، ياك؟ مثلا واحد الحرفة اللي صافي ما بقاش واكله ومازال مسطح وكيقول بلا لا وكذا، والديا كانوا كيبيعوا في هادشي، يعني خصني نبقى في هادشي. لا، ما امور ما غاديش كيما هكاك. يعني اول حاجة اش غادي دير؟ هو غادي تشوف السوق فين غادي، شنو هو التوجه العالمي غادي. مثلا par exemple غادي في ال AI، يعني مثلا اي produit كديرو اللي كان بامكان ديرو عندي شي حاجة علاقة بال AI دخلها. Plus شو اهم حاجة باش كامل هي سمع ال client ديالك. ال client ديالك سمع ليه وشوف شنو المشاكل اللي عنده وحلهم ليه. ديما سمع ليه، مثلا كل الاخر ديال الشهر ولا كذا غتمشي عند ال client تاعك وتسولو، تقول له اش بان لك في هذا ال produit اللي كنبيعو؟ واش مزيان ولا كذا؟ شنو الامور اللي نقدر نديرو باش يولي احسن؟ صافي، تما كتاخذ انت التعاليق ديال les clients ديالك وكتخرج لهم produit اللي مناسب لهم هما. ودابا ندوزو لسادس حاجة واللي هي الشينوا، واخا يكون شحال ما كان في عمره، هذه كتصدمني انا فيهم، هو ديما كيدخل التكنولوجيا في الخدمة تاعو. اي كما سمعتي، ديما كيدخل التكنولوجيا في الخدمة تاعو. عمره ما كيقول بالله اللعيبة ديالو حتى غادي يفهم هذا الروبو، ولا مثلا تنسى داكشي غير ديال اليهود، وهذاك الشيء راه ديال المراكنه ما خدامش، واصلا داك الشيء راه كذا، داك الشيء ما فهمتي. كيبقى يعطي كيدير الاعذار باش يخلي بالله هو اللي يفهم، بلا حتى واحد ما فاهم عليه. غير باش تفهم سيدي مولاي شريف، اللي عندك محل، اللي عندك تجارتك اللي بغات توسع، ولا عندك انت شي مصنع، ديما الله يرحم بالوالد لما دخلت التكنولوجيا في الخدمة نتاعك. اي مثلا انت عندك مثلا شركة عرفت ديالاش، المهم تحاول تشوف انت الامور ديال ال AI مثلا، غير الذكاء الاصطناعي فاش يقدر يعاونك، غادي يسهل عليك بزاف ديال الخدمة وغادي ينقص عليك، وغادي plus ديك الخدمه، ديك الجهد اللي كديرو تقدر مثلا انت غير 20% ديال الجهد اللي كديرو ويعطيك résultat ديال 10 المرات داكشي اللي كديرو نتايا. يعني شنو دابا انا كنريح مع شنو وكذا ديما، واخا هو ما فاهمش ديك الامور هادو. دابا ما كتلقاش شي شنو كبير في l'âge، هذاك الشيء ما كيفهمش فيه. اش كيدير هو؟ ديما كيسمع الناس اللي صغر منه، الناس اللي صغر منه اللي déjà ماشيين مع تطور الامور. كيقول لهم ولدي كذا، شنو بالك في هذه؟ كيفاش نقد الامور optimiser مع الخدمة نتاعي؟ كيقول له هاد الامور هادو، هو كيسمع وكي tester. هو ماشي automatiquement كي appliquer، زعما كيطبق داك الشيء 100%، لا، هو غير كي tester، كيجرب هو مثلا بواحد 15%، واحد 20% ديال ال budget نتاعو، كيجرب ديك الامور اللي خدمات ليه، صافي automatiquement كي spreader داك الشيء، يعني كيوسع داك الشيء كامل. ما كاين كيقد يوسع لاقصى درجه. هاد الامور هذا كيبان لك انت امور اللي سهله، ولكن ما تحاولش تقصح راسك، الله يرحم، ما تبقاش تقصح راسك. انت ما عندكش الجهد باش انت دير هاد الامور هادو. شتي تشوف ولدك صغير ياك، ولا مثلا شي واحد خدام معاك في المحل، تقول ليه كيفاش هاد ال AI غادي ندخلو اني مع الخدمة نتاعي، كيفاش يبقى يجاوب لي على les messages ديال ال client بلا ما ندخل انايا ولا بلا ما تدخل نتايا؟ فهمتينيش؟ يعني حاول تخلي تكنولوجيا جداد، les technologies جداد حاول تدخلهم في الخدمة نتاعك، حيت غادي يعاونك بزاف. واخر حاجة في هادشي كامل واللي هي شناهو؟ كيخدموا بزاف. كيخدموا بزاف، هما ديما كي outwork. كيفاش كتعني outwork؟ هي كيخليو هما راسهم اكثر الناس كيخدموا، اي اكثر الناس كيخدموا. مثلا عنده هو صاحبو ياك، مثلا عنده واحد صاحبو كيخدم، كيقول خصني نخدم اكثر منه. هو بجوج بهم كيخدموا بزاف، هما ديما كي compétيو بعضياتهم شكون اللي كيخدم اكثر. كتلقى شي يقدر يخرج حتى ل 10 الليل ولا ل 11 الليل، من 8 الصباح ولا مثلا كاع من 5 حتى ل 8 حتى ل 10 الليل، كيبقى خدام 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 خدام، حيت عنده واحد الهدف، كيضرب تماره. دابا انا كنشوفو قدام عيني كيفاش كيضربوا تماره، كنقول يا ربي غير واحد نص ديال الجهد نتاعهم ولا كذا، زعما نحكمها في التجارة في المغرب كامل. يعني الخدمة الخدمة الخدمه، ما كاينش عندهم في راسهم، ما عندهمش هذيك اللعيبة ديال وخصني نرتاح ولا خصني كذا، لا، هما خدمة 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 حتى كيوصل لمرحلة بلا صافي كيحسب راسو بلا مزيان، عاد كيمشي يرتاح اليوم مع راسو. ولكن في الاول البداية نتاعو ولا كذا، الخدمة على الجد. هاد الامور يبانوا باللي راه عادي، زعما المعلومة كيعطيكم عادي، ولكن انا كنبغي ناكد لكم هذه المعلومات هادو حيت راه مهمين. هاد الامور هذا كنحاول نطبقهم دابا انا في الخدمة نتاعي، والحمد لله الحمد لله. هو قبل ما كنقول لك بلي راني وصلت زعما شي امور كبيره، ولكن عاونتني بزاف. دابا déjà عندي في الشركة اللي اكثر من دابا شي 14 واحد، وان شاء الله من اخر العام غادي نوصلوا شي 30 ولا حتى 35 واحد. الامور هادو كنحاول زعما نزيد نطبق فيهم. دابا كنقول لك هاد الامور هاد les détails هادو باش تعرف. وصافي، هادشي اللي كاين. دابا كنحاول ن partager معاكم les informations اللي عندي، باش مثلا داكشي اللي عندي في راسي ن partager معاك وتستافد معايا، حيت déjà هاد la chaîne هادي كنحاول ن partager فيها le maximum ديال les informations مع الناس اللي في هاد la chaîne. وصافي، هادشي اللي كاين. الا كان مثلا عجبك هذا الفيديو، ولا مثلا عندك شي افكار les des produits ولا شي حاجة بحال هكاك، ولا مثلا اي حاجة عندها علاقة بالشينوا، كتب لي في commentaire ياك، قول لي بلال نتمنىك زعما تزور هذه البلاصة ياك، مثلا شي حاجة ديال التجاره، ولا مثلا دوينا على هذا الموضوع هذا، ولا اي حاجة كما كان نقدر زعما نقدر نفيدكم انا من التجربة ديالي الشخصيه. كتب لي في commentaire. المهم ها هو انستغرام ديالي هنايا، دخل صيفط لي message ندوي بعضياتنا. مرحبا والف مرحبا. وصافي، هادشي اللي كاين. بغيتي دير abonner، ما بغيتيش ديرها، الله يسر ليك، وتحياتي وتشاو تشاو.